لكم بحال la vidéo الاولى في هذه القناه، donc مرحبا بكم. ديرونا abonner وعطونا like واشتركوا في القناه يا abonnés. donc اليوم جيت لكم ب application شابه بزاف، تربحوا منها دراهم وديروا فيها الرزق. donc تبعوا معايا كاع les étapes. l'application اسمها Clip Labs هاد l'application. donc سمحوا لي شفتو التليفون في خرخاشه ولا parce que راه خاسر شويه. donc هذا هو ال compte تاع هذا Clip Labs. ما بغيتش نشرح لكم كيفاش يفتحوا ال compte parce que سهله بزاف باش تفتحي compte. كاين بعض les étapes اللي خصني نوريه لكم. الاولى تاع ال redeem، تروحوا ال redeem هنايا تكتبوا un code باش pour inviter. انا غادي نوري لكم هذا الكود اللي سطح في الانترنت وجبته لكم، 3 O L، راكم تقراو فيه من تحت. ديروا له capture ولا غادي نروحو ندخل لكم في la barre d'infos، GPS 9 5. هذا درته غير راني نعاود نوريه لكم انه language، يعني درتي donc ما نطيقش نعاود ندير. من هذاك le code غادي يعطيكم 1 دولار. انا عندي 1.89 parce que ربحت من هذه، parce que عطاني des coffres. donc نوريكم دروك انا ربحت من نشوفها تاع les vidéos، ربحت des coffres. شوفوا عطاوني 20، كي نطيق نشوف، شوفوا عطاوني 200، 300 et 50، c'est ça. donc pour la première fois تجيني باش نوريكم، pour deux fois هنا اللي هنا تقدروا تربحوا 1 دولار، 0.7 ولا 0.5. انا ربحت 1 دولار، بقالي un coffre فيه 50. دايقو تاني من 300 تخرجوا كيما راكم تشوفوا عطاوني 30، 0.30. donc هادو هما اهم اشياء في هذا الفيديو، يعني في هذا ال compte. donc تفرجوا les vidéos يعطوكم les coffres، ولا بغيتو نزيد نشرح لكم كيفاش ديروا ايقونه ولا خانه ولا حيله باش تدو كتر دراهم، كتبوا لي تحت la barre d'infos، كتبوا لي تحت في التعليقات، وثاني كتبوا لي اللي ندير لكم الفيديو تاع PayPal ولا لا. وما تنساوش تشتركوا في القناه. غادي نوريكم القناه باش تعرفوا اسمها. هذه هي القناه مجال الربح من الانترنت. عندي aucun abonné، مازال ما حطيتش فيديو. donc ما تنساوش تدعموني بال like وتشتركوا في القناه، تضغطوا على زر subscribe وتفعلوا الجرس، ودمتم في رعايه الله. غادي تسيبوا في هذا الفيديو مجالات الربح من الانترنت، من تطبيقات ومن سحب، وغادي تسيبوا تاني مواقع. مع السلامه.